السلام عليكم خواتاتي، نهاركم مبروك ان شاء الله، صباحكم مبروك، تصبحوا وتربحوا يا رب العالمين، وجمعه مباركة يا ربي علينا وعليكم وعلى الامة الاسلامية اجمعين يا ربي. كما كنت تلاحظوا يا البنات، البركوكس البشاري ولا البركوكس المسقي، هذا ماشي البركوكس اللي يطبخ، هذا البركوكس اللي يتسقى. هذا البركوكس كي تسقيه يا البنات، هذا البركوكس المسقي ولا هاد الطريقة اللي نديروها حنا صحاب بشار ما يتشبعش منه. كما كنت تلاحظوا الحية راها خاطره، الحية راها بنينه، والحيه راها معطره باش شهيتكم فيه. اليوم يا البنات انا بكرت اليوم الجمعة، ناوية عليه من الليل، باغا ندير صداقه على شيخي الله يرحمه، وعلى با وعلى اختي الله يرحمها، وعلى مرت عمي وعلى عمي الله يرحمهم كاملين يا ربي، ويدخلهم الجنة ان شاء الله، جنة الفردوس يا ربي ان شاء الله. ان شاء الله هاد الصويديقه تلحقهم، وان شاء الله هاد الصدقة ترفد عينا البلا والباس. واش نقول لكم، صويديقه بالبركوكس، هاد البركوكس الله يرحمه شيخي شحال كان يموت على البركوكس، وين يقول لي كريمة بنتي الله يسترك الا ما دينا البركوكس، يموت عليه مسكين الله يرحمه ويوسع عليه. وهاد الطبيسي، هاد الطبي ماشي طبسي، شحال من طبسي باغا نخرجها عليهم، الله يتقبل مني يا رب العالمين. كما طلع بغيت نديره، كما كنت لاحظتوا بغيت نديره بطريقة تاع الناس بشار، البركوكس تاع هنا صحاب الغرب يديروه جاري، ولكن صحاب بشار شوفوا الطريقة اللي يديروه ناشف بصح ما يتشبعش منه، ناشف والله ما تشبعوا منه، البنه واللذه والخفه والحيه، كل حيه فيه زينة. هاد الطريقة باذن الله غادي تولوا تجربوه، غادي تولوا تبداو ديروا حتى نتوما كيما كريمة. هايا شوفوا ما شاء الله داك شوية تاع اللحم، حنا ما نديروش التعمير خاطينا، هنا نبداو بسم الله ونصلوا على النبي رسول الله ونروحوا نبداو. هنا البنات شوفوا هنايا راني في القدرة درت اللحم، درت مرصيات نتاع اللحم ياك، وشا درت؟ ودرت جوج حبات طماطم كبار قطعتهم بهذا الشكل، حنا ما نربوش، حنا نقطعوهم البنات. ودرت اللحم تاع البقرة، ومع اللحم البقرة تعرفوا بلي ما فيهش ليدان، درت واحد الطروفه تاع الشحمه عندي تاع الغنمي كما كنت تلاحظوا. درت بصله كبيرة قطعتها، درت جوج حبات طماطم قاصحين يا البنات، ما يكونوش طريين قاصحين، وتقطعوا بهذه الطريقة مرصويات، جوج طروفه تاع اللحم الشحمه والزيت يا البنات. الزيت درت واحد الكاس تاع اتاي تاع زيت، راني نوريكم في الشحمه. هنا البنات شوفوا على بالكم دايرة من الليل باش نصوره، ولكن سبحان الله كانت الصباح مع 7 تلف لي الراي، درت كلش في القدرة حتى تكاكيت ومزقت لها مزيلها بازل، باقي الحمص وباقي مال كلشي نرميه وما نصورش. هنا شوفوا عندي الحمص نفخه في الماء وكان في ال congélateur، وعندي هنا الفول البالغ البنات ثاني عندي في ال congélateur. الفول البالغ حنا صحاب بشار نستعملوه في البركوكس. وعندي حبه كروطه كبيرة البنات قطعتها بهذا الشكل، حنا الخضرة ما نطحنوهاش في البركوكس، حنا كلشي نديروه مصور. والبركوكس حنا ما نديروش كيما نقولوا وحده من بشار دارتها بالتعمير، حنا خاطينا التعمير، حنا ما نديروش التعمير، التعمير لصحاب الغرب. هايا هنا les épices عندي زعفران، الزعفران كما كنتو تعرفوني ندير غير بشوية هاد القرعة، déjà هاد القرعة اقتصاديا ما يرمولكش بزاف. شا عندي تاني هنايا، هايا هنا عندي الكركم، قولوا واحد النص مغرف كبيرة كركم، لانني دايرة quantité كبيرة تاع بركوكس دايرة بزاف. وندير سكين جبير. شوفوا البنات هنا القرعة ما بغاش ترمي لي، وتكاكيت بلي عندي شوية في ال sachet قلت نرميه، ها هو. قولوا تاني واحد النص مغرف تاع سكين جبير، وفلفل اسود نفس الشيء نص مغرف ولا مغرف صغيرة تاع القهوة. وعندي فلفل عكري، ونزيد عليه البنات ثاني الملح ديروا على حساب الذوق. هنا راس الحانوت البنات اكدوا لي على راس الحانوت تاع بشار، هذا راني دايرة انا تاع الطعام ودايره تاع بركوكس، هذا تاع بركوكس زايدة فيه الحار يعني، ودرت الملح. راس الحانوت يكون حار تاع البركوكس، عرفوا بلي البركوكس يكون حار. هنا عندي جوج مغارف تاع طماطم مصبره، وانا نستعمل ديما طماطم تاع جامبو، ما شاء الله تجي خاطره وفيها بنه. هنا نقلب كلشي مع بعض، نشعل عليهم النار ونغطيها ونروح هذا كما كنت لاحظوا. شوفوا البنات المسمن وراني حاطاه، راكم لاحظتوا معايا المسمن قهويت انا، ولكن مولا داري كيس. خليني بعد نكمل معكم. عندي هذا القزبر ديما انا قلت لكم متواجد عندي في الفريجيدير، القزبر والمعدنوس طحناتها في الباطا كما قلت لكم. مول داري انا غير صلى الفجر، صلى في الجامع، جا ضربها بالقدا، ما ينوضش حتى 9:30. انا راني تقهويت، وكيما كنت تسمعوني نهضر غير بالسياسه. نشوف بعد ما تقلى كلش وديك البنه يا البنات اللي راه تفحفح. هنا مرقت، نمرق ونخليها تغلى ونروحوا للبركوكس. هنا شوفوا البنات البركوكس راني غسلته، وما شاء الله هذا البركوكس هذا رسلته لي خالتي، الله يخلي لها صحيحتها، يخلي لها وليداتها يا رب العالمين. هذا البركوكس ما شاء الله مبركش بالعطور كما كنتوا تشوفوا راه احمر. ايوا ها انت يا خالتي حتى انت شاركتي معايا وعندك الاجر في هذه الصدقة. هذا البركوكس اللي مبركش بالعطور يجي ما شاء الله. هنا راني غسلته وخليته يشرب ونديره يفور. بركوكس وعليه الكلام يا البنات. الجمعة غادي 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 نخرج واحد السويطيقه، الله يجعلها صدقه مقبولة يا رب العالمين. شوفوا البنات هنا من بعد ما فور عطيته الوقت في التفوار واحد نص ساعة هو يفور. هنا نزيده شوية تاع الملح وما نكثروش، لانه الملح راني دايرة في القدرة. ديروا حسابكم بلي القدرة درتو فيها الملح، ما تكثروش الملح باش ما يجيكوش مالح. هنا نشربه البنات ونشربه زين زين. درت له الماء قولوا واحد 4 مغارف ولا 5، لان هنا راني دايرة كيلو ورطل البركوكس. هنا نشربه البنات ونحله ونخليه يشرب ثاني واحد ربع ساعة. انه باغا ندير له جوج، فورت التفويره الاولى وهذه التفويره الزوجة، ندير له زوج تفويرات essentiel باش يجيكم طري. تشربوه في هاد التفويره هاد المعاوده الاولى كما نقولوا حنا، نشربوه مليح البنات وخلوه يشرب حتى يشرب داك الماء كامل وينشف معاكم. عاد ديروه يفور عليها، تحطوه وتسقوه. هنا البنات نخليه، هنا نغطيه ونخليه يشرب. هنا من بعد ما شرب، ها شوفوا ما شاء الله شرب لي هذاك الماء، نديره يفور. هذه التفويره الزوجة، زوج تفويرات كافيين البنات. وهذه ثاني البنات الا بغيتو كيما نقولوا نتوما هنا صحاب الغرب يديروه جاري يرموه في المرقه، ولكن المرقه خاصها النار تكون، المرقه تكون سوا سوا، هذيك هي تكون بنينه وخاطره، ويطفوا النار ويرموا البركوكس ويخلوه يجيكم ما شاء الله. هنا شوفوا البنات من بعد ما فور التفويره الزوجة رميتها في القصعه ودرت عليه راس الحانوت، وعندي القزبر مقطع رقيق، راس الحانوت نتاع البركوكس والقزبر، وندير عليه واحد المغرف كبيرة نتاع دهان الحر، دهان نتاع الغنمي، يزيده بنه على بنه يا البنات. هنا ما حد حامي ندوب فيه داك الدهان الحر، مانيش نقول الزبدة البنات، هنا كاين الزبدة المارغرين ولا يقولوا الدهان، صحاب الغرب هنا يقولوا الدهان، حنا الدهان نقولوه للدهان الحر نتاع الغنمي ولا تاع البقرة. هنا انا هذا عندي تاع الغنمي. واحد البنه يا البنات غير هكا كوليه بلا مرقه، واحد البنه ما نحكيش لكم ما شهيتكم فيه. وان شاء الله الجارات اللي رسلتها لهم شنقول لكم تاكلوه بالصحة والهنا، ولكن دخلوا ليا وقولوا لي في التعليقات كي داير، ها راني نستنى. هنا نحل كل شيء، شوفوا ما شاء الله نحل، شوفوا ما شاء الله راني كليت منها بنين بنين يا البنات. هنا شوفوا المرقه راني طفيت عليها، راه خاطره زينة، الخضرة طايبه، نحيت اللحم. هنا شوفوا راني زدتها شوية نتاع راس الحانوت. هنا نجيب المرقه نصفي الخضرة ونرمي عليه، نصفي الخضرة البنات ونحطها على البركوكس. يعني هذه طريقه تاع بركوكس مسقي يجي روعه يا البنات. من بعد ما تصفوا كاع الخضيره ومعاه شوية مرقه، تخلطوا كلش وتخلوه يشرب. شوفوا ما شاء الله كيجي كما كنتوا تشوفوا راه هي الماء معان، ما شهيتكم فيه، حقكم في الجنة. نتمنى تجربوا هذه الطريقة يا البنات، طريقه بركوكس البشاري ولا البركوكس المسقي، يجي في قمة الروعة. ان شاء الله اللي رسلتها لهم ياكلوه بالصحة والهنا، والصدقة اللي درتها على الموتى الله يوصلها لهم يا ربي، وربي يقبلها مني ان شاء الله، وربي يرحمه وينعمه ويسكنهم بالجنة الفردوس الاعلى يا رب العالمين. وحنا هاد المغيرفات ان شاء الله ناكلوه بالصحة والراحة يا رب العالمين. ما شهيتكم فيها يا البنات، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد ونهار جديد.